هل تريد هذه السيارة الرياضية؟ ما عليك إلا أن تفكر فيها وستصبح لك عاجلا أم آجلا. ما عليك إلا أن تصبر. انتشرت في العقود الماضية العديد من النظريات أو الفرضيات التي ألبسها أصحابها ثوب العلم وقدموها إلى الناس على أنها حقائق مثبتة، فتلقفها البعض وجعلها منهجا لحياته. ومن هذه النظريات ما يسمى بقانون الجذب. فما هو هذا القانون؟ وهل هو حقيقة أم مجرد خزعبلات؟ يعرف قانون الجذب على أنه القدرة على جذب ما نقوم بالتركيز عليه من خلال تفكيرنا إلى حياتنا، فمن خلاله يتم استخدام طاقة العقل لترجمة ما نفكر فيه إلى حقيقة، أي أن الأفكار تتحول إلى أشياء في النهاية. يقول أصحاب هذه النظرية بأن العقل ينتج أفكارا بترددات معينة، تنطلق هذه الأفكار وتجوب هذا الكون عبر الأثير الذي يشكل وسطا للانتقال، والذي يربط جميع عقول الناس بعضها ببعض، حيث تقوم بجذب كل ما يتناسب ويتطابق مع ترددها من أفكار أو أشياء أو حتى أشخاص، وتقوم بالعودة بها إلى صاحبها. فكل ما يتوجب عليك فعله هو أن تحدد ما الذي تريده في المقام الأول، تطبق بعض الاستراتيجيات في التأمل والتركيز، وتقوم بإضافة قليل من الصبر والأناة، وسيقوم الكون بإعطائك ما تريد، كأن تريد امتلاك سيارة فاخرة على سبيل المثال. وعلى النقيض أيضا، فإذا فكرت في أشياء سلبية فإنها ستأتي إليك أيضا. ومع أن الموضوع يبدو سخيفا ولا يحتاج دليلا لدحضه، إلى أن داعمي هذه النظرية وهم بالملايين دائما ما يربطونها بأشياء علمية، فقد أطلقوا عليها تسمية قانون، وذلك لإعطائها صبغة علمية ووضعها في خانة القوانين الأخرى، كما أنهم دائما ما يقارنونها بقانون الجاذبية، حيث أنك لا تستطيع أن تراه ولكنك ترى أثره، أي أن الجاذبية قد أوقعت التفاحة، وكذلك فإن هذا القانون له تأثيره على الكون. ففي إحدى دراساتهم مثلا قام 4000 شخص بعملية تأمل وتركيز بهدف نشر السلام وتقليل مستوى الجريمة في العاصمة الأمريكية واشنطن. وبعد شهر من التأمل قامت السلطات بجمع البيانات لتجد بأن معدل الجريمة انخفض بنسبة أقلها 23%. ولكن ألا ينتج الجسم الكهرباء أو مجالا مغناطيسيا قابلا للقياس والانتقال في الفضاء؟ إن جسم الإنسان ينتج سيالات عصبية كهربائية تهدف إلى القيام بفعل معين تنتقل من خلال شبكة معقدة بين الخلايا العصبية. ومع أن شرح هذه العملية قد يأخذ وقتا طويلا جدا، إلا أن الجسم قادر على القيام بها خلال جزء من الثانية. إن المجال الكهرومغناطيسي الذي يتشدق به مدعو هذه النظرية ضعيف للغاية، ويحتاج إلى أجهزة خاصة لرصده. فإذا أردت رصد كهربائية الدماغ فإنك ستحتاج إلى جهاز تخطيط الدماغ، ومثله آخر خاص بالقلب، وأعقد منه بكثير خاص بالجسم ككل. وهنا يأتي السؤال الأصعب: ما هو الدليل العلمي على وجود مثل هذه الطاقة المنبعثة الجاذبة؟ فتسمع وقتها تفسيرات أبعد ما تكون عن المنهج العلمي المبني على الملاحظة والاختبار. فيقول لك أحدهم دليل صحتها هو التجربة، ويقول لك آخر مثل الكاتب ويليام ووتر أتكنسون صاحب كتاب Thought Vibration: The Law of Attraction in the Thought World، والذي يتحدث فيه بإسهاب عن قانون الجذب وترددات الأفكار، حيث يقول لك بأننا لا نستطيع أن نسمع أو نرى أو نزن أو حتى نقيس هذه الترددات، ولكن هذا ليس دليلا على عدم وجودها. بمعنى آخر، أن عليك الإيمان بها هكذا بدون دليل إذا لم تستطع دحض الادعاء، وهو نفس المبدأ الذي استخدمه الفيلسوف الملحد برنارد راسل، حيث قال بأن هنالك إبريقا من الخزف الصيني يدور حول الشمس، وهو صغير لدرجة أن أفضل تلسكوبات العالم لا تستطيع رؤيته. فإذا لم تستطع إثبات عدم وجود الإبريق فليس لك أن تشك في وجوده. إن تبني مثل هذه الرؤية سيعيث الفساد في الأرض،
وسيفتح المجال لكل هاو بأن يفترض ما يشاء ويلقي حمل إثبات ذلك على المستمع، مع أن عبء الإثبات على صاحب الادعاء وليس على من ينفيه. وباختصار شديد، تعتبر هذه النظرية من العلوم الزائفة الميتافيزيقية Metaphysical Pseudoscience، لأنها لا تتبع المنهج العلمي، واستنتاجاتها مرتكزة على افتراضات خاطئة وغير موجودة، كأن تكون عقول جميع الناس مرتبطة معا عن طريق الأثير الذي بالأصل تم نفي وجوده علميا. لا وجود لهدف في الحياة سوى إشباع الرغبات، فأكثر ما يطلبه المعتقدون بصحة هذا القانون هو المال والمقتنيات والعلاقات، كما أنه يتم معاملة الكون على أنه إله عاقل يدرك ما يفعل، فأنت تستجديه بطلباتك وهو يقوم بتحقيق ذلك لك. بل ويتوجب عليك أن تؤمن بأنك تمتلك ما تريده فعليا، وأن لا يساورك الشك في أنك لن تمتلكه يوما، ويترتب على ذلك عدم قيامك بالتخطيط للمستقبل، لأن ذلك سيظهر عدم إيمانك بقدرة الكون على منحك ما تريد. ولماذا تضع أهدافا وأنت تعامل نفسك على أنك حققتها مسبقا؟ أضف إلى ذلك بأنه لا يجب وضع وقت معين لكي يحقق لك الكون ما تريد، فالمجال معه مفتوح ولا يسأل كيف ومتى. لا تتعاطف ولا تقحم نفسك في أي شيء سلبي مثل مساعدة المحتاجين أو المرضى، فإن ذلك سيجذب الفقر والمرض، كما عبر عن ذلك والاس والتس، وهو أحد مؤسسي هذا القانون. وعليه فعليك الابتعاد عن التخصصات والمهن التي قد تجذب لك أشياء سلبية، مثل عملك كطبيب أو ممرض أو معالج نفسي، أو أن تعمل شرطيا أو مسعفا. ويترتب على ذلك أيضا أن تبتعد عن جميع من يحتاجون الدعم، مثل أصحاب الإعاقات، تأهيل المدمنين، مرضى سرطان الثدي وغيرهم. ليس عليك أن تجتهد وتتعب في مسيرة تعليمية مثلا، فقط عليك أن تؤمن أن ما تريده سيأتي لك لا محالة من دون مجهود، فقط بمجرد تفكير وصبر وتأمل، وأن أي شيء لم يتحقق لك فالسبب بطريقة أو بأخرى هو أنت، وأي شيء سيء سيحصل لك فالسبب هو تفكيرك بأمور سلبية جلبت لك المشاكل. فإذا دعمك أحد من الخلف وأنت تقود سيارتك فالحق عليك، وإذا أصبت بسرطان الثدي فالحق عليك 100%، ولا دخل للجينات في الأمر. هذا ما يحاول أن يقنعك به أتباع الخرافات، أن تتمنى فقط، لا تعمل ولا تجتهد ولا تتعاطف ولا تساعد ولا تخطط لحياتك بشكل يتعارض مع الفطرة والمنطق والعلم بشكل صارخ.